مشيتي وحتى بابك لسه ما تقفل، مشيتي وسبتي كل البن والأقلام، بدوق المر جوه البن، فاكتب عن مرار بعدك، وارص من الغياب فناجين وعد البعد بالأيام. بدأت من اللقها أكتب، ومن يومها وخيط الحبر شد وكر، شجرة التوت القديمة كلمتين على حرف جر، كل الدنيا كبرت وانا في مكان ما سبتيني، عيل صغير محتار ما بين سنين العمر، والله بتعجب والله بتعجب، ساعات بلاقيني شيخ عاجز، واحيانا بلاقي الطفل فيا انتصر، انا اللي بلم كل الحزن جوايا، ولما الفرح جه يلمسني قلبي انكسر. بداية القصة مش زي القصيدة كلام، بداية القصة كانت شخصين، أنا وإنتي وبرد العمر والأيام، بداية القصة مش زي القصيدة كلام، هاي قصيد يعني كلام، بداية القصة كانت شخصين، أنا وألمي وحزن العمر على أوهام، ما يجرحش القصايد إلا لو ناقصة، ما تكملش المعاني إلا بالفهمان، مشيتي وسبتي طعم البن في لساني، بيكتب عن فراقك سطر ويكتب عن غيابك ظهر، مشيتي وبعد ما مشيتي عرفت صحيح اكسر الظهر، قالولي الحب هو العلة والمعلول، قالولي العشق ده سكة بتدخلها ومليها وصول، قالولي وايه لزوم القول، ما انا العلة وانا المعلول وانا انا السكة وانا التوهة مالية وصول، وانا العشق اللي راكع تحت كسرة نفسك المزلول، وانا الفقر اللي ساكن في بطون الناس بلقمة فول، انا القلب اللي كان جوايا لسه بتول، خبط في عينيك داء من الحب طعم الفجر. يا شيخة حرام عليك نفسك، عليك نفسي تسيب القلب متعلق في معنى الهجر، ألا يا سارد القصة، ألا يا سارد القصة، حكيت للكل عن معاناتها لون منكرها فساتينها وأحسسها، وزنت الكفة من ناحية رميت التانية مع ناسها، صوت الكاس اتغطى على صوتي أنا اللي جرحت إحساسها، أنا اللي جرحت إحساسها، يظهر له أنا في القلوب مختفي، لكن فراقنا كان عليه العين، الناس شماتة اياك تعرفهم عن حلوة او مش حلوة او الاتنين، يا من هواها طعاز باحزاني وفي لحظة دمعي كان بينزف عين، يظهر له انا في القلوب مختفي، لكن فراقنا كان مشاعل الخلق، البن لما كسيته بالفرقة مرر في بقي وساب وجع في الحلق، لو يعني ابقى صريح ساب لي وجع في القلب، تنهيدة تحتاج إلى رئتين لكي تتسع هذا الكم من الحزن، وكأني صحراء بكر ولأول مرة تلمسها قطرات من ماء مزن، انهال الرمل صلابته فقدت معنيها من شزني، بغطتني في قلبي علة وعلاج العلة عينيك، أستحلي الداء لكي تبقي فليبقى الداء لكي تبقي، وأموت على ملك يديك أو رب الكعبة يعفيني، وأنا كالمضنى في عشقك ضميني الليلة تضميني، أشتاق اليوم إلى مشيك.